بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذا هو الدرس الثالث من دروس علم الأصوات اللغوية ضمن سلسلة الدروس التي نلقيها على طلاب مرحلة الدبلوم بمعهد الإمام الآجري لتحفيظ وإقراء القرآن الكريم. في المحاضرتين الماضيتين تكلمنا عن علم الأصوات اللغوية وذكرنا عددا من المقدمات المتعلقة به، فعرفنا علم الأصوات وذكرنا موضوعه ونشأته وفروعه ومناهجه ومصادره وما يتعلق بذلك، ثم دخلنا في صلب منهج علم الأصوات وشرحنا موضوعين من موضوعات علم الأصوات، وهما قبل أعضاء آلة النطق تكوين الصوت اللغوي وأعضاء آلة النطق. تعرفنا على أعضاء آلة النطق جميعها، سواء التي تشارك مشاركة مباشرة في إنتاج الأصوات أو التي تمد بهواء الزفير اللازم لإنتاج الأصوات اللغوية. وبعد ذلك ذكرنا العوامل التي تؤثر في إنتاج الأصوات اللغوية، وتوقفنا عند تصنيف الأصوات اللغوية. نبدأ الآن بشرح تصنيف الأصوات اللغوية، فنقول: لما كان عدد الأصوات التي تنتجها آلة النطق لدى الإنسان كبيرا جدا، لجأ دارسو الأصوات إلى تصنيفها إلى مجموعات حسب أسس معينة لتيسير دراستها وتحديد خصائصها الصوتية. وأشهر صور تصنيف الأصوات في التراث الصوتي العربي هي التي تعتمد على تصنيفها بحسب مواضع اعتراض آلة النطق للنفس، أي بحسب المخارج، وبالاستناد إلى تحديد كيفية تكوين الصوت في مخرجه، وهو ما يعرف بالصفات. واعتنت الدراسات الصوتية المعاصرة بصور أخرى لتصنيف الأصوات، وردت إليها إشارات في التراث الصوتي العربي القديم، لكنها لم تعرض في الإطار النظري الذي صارت تعرض فيه الآن. ومن أسس تصنيف الحروف: أولا، تصنيف الأصوات إلى أصول وفروع. تصنيف الأصوات إلى أصول وفروع. الحروف العربية منها حروف مرسومة ومنها حروف منطوقة. فالمرسومة هي المسماة بالحروف الأبجدية، وعددها 28 حرفا، وهي المجموعة في قولهم: أبجد هوز حطي كلم سعفص قرشت ثخذ ضضغ. هذا ترتيب المشارقة، والمغاربة عندهم ترتيب آخر: أبجد هوز حطي كلم نصع فضخ رست ضغش. هكذا عند المغاربة. والحروف المنطوقة هي المسماة بالحروف الهجائية، وعددها أكثر من ذلك، سيأتي ذكرها، لكن ننبه إلى أن من علماء الأصوات من يفضل أن يعبر عن الحروف الهجائية بالرموز، لأنها مكتوبة فيعبر عنها بالرموز، ويعبر عن الحروف المنطوقة التي هي الهجائية بالأصوات. يعني بما أن الحروف تنقسم إلى نوعين، فاستعمال كلمة الحرف فيها إجمال، فلذلك يريدون أن يتخلصوا من هذا الإجمال، فيصنفون الحروف إلى رموز وأصوات. الرموز هي الحروف المكتوبة، والأصوات هي الحروف المنطوقة. وهذا ما عليه أكثر من وقفت على كلامهم من علماء الأصوات، عندما يتكلمون عن الأصوات، عن الحروف المنطوقة، يقولون الأصوات، يعني يعبرون بالأصوات ولا يعبرون بالحروف، لأن هذا يعني تعبير أدق. أو قل الحروف الهجائية،
ثم ابدأ بشرحك بعد أن تقول إنك تتكلم عن الحروف الهجائية حتى لا يحدث لبس وخلط بسبب العموم الموجود في كلمة الحرف. ذكرنا الحروف المرسومة التي هي الرموز. الآن نتكلم عن الأصوات التي هي الحروف المنطوقة. قلنا إن عددها أكثر من 28. هي تقسم إلى أصول وفروع. الأصول هي المعروفة ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء، هذه هي الأصول، الحروف المعروفة هذه التي رتبها نصر بن عاصم ألف باء تاء ثاء، هذه هي الأصول، وعددها عند جمهور علماء اللغة والتجويد 29 حرفا. وأما الفروع فأصلها من 29 السابقة، غير أنها اختصت بكيفية معينة، أي اتصفت بصفات صوتية ميزتها عن الحروف الأصلية. وهذه الحروف نطقت بها العرب من باب الاتساع في الكلام، يعني اتسعت بها في كلامها وتفصحت بها في لغاتها. نتحدث أولا عن الحروف الفرعية. كان سيبويه أقدم من أشار إلى هذه الحروف فيما نعلم، وقد جعلها على قسمين: حروف مستحسنة يؤخذ بها وتستحسن في قراءة القرآن والأشعار، وحروف غير مستحسنة ولا كثيرة في لغة من ترتضى عربيته ولا تستحسن في قراءة القرآن ولا الشعر. حروف مستحسنة يؤخذ بها وتستحسن في قراءة القرآن والأشعار، وحروف غير مستحسنة ولا كثيرة في لغة من ترتضى عربيته ولا تستحسن في قراءة القرآن ولا في الشعر. والمستحسنة التي ذكرها سيبويه 6: النون الخفيفة، والهمزة بين بين أي الهمزة المسهلة، والألف الممالة إمالة شديدة يعني الألف الممالة إمالة كبرى، والشين التي كالجيم، والصاد التي كالزاي، وألف التفخيم، وزاد ابن الجزري اللام المفخمة. فتصير هذه الحروف 7 حروف. نعيدها مع نطقها حتى تثبت أكثر في الذهن. قال سيبويه: أولا النون الخفيفة. النون الخفيفة يعنون بها النون المخفاة، مثلا نقول من دون، من دون. مثلا أن جاءه الأعمى، أن جاءه، هذه هي النون الخفيفة. أنا سألت عنها بعض الأساتذة فقال لي النون الخفيفة هي النون المخفاة، لأن سيبويه لم يوضح معنى النون الخفيفة. ثانيا يقول سيبويه: الهمزة التي بين بين، أي الهمزة المسهلة. والهمزة المسهلة نحن نعرف أن مما سبق من الدروس بينا كيفية خروج الهمزة، وقلنا إنها حرف شديد ينقافل عند النطق به الوتران الصوتيان، فلا ينفذ الهواء من خلالهما، فينحبس خلفهما لحظة، ثم بعد انفتاحهما يخرج الهواء باندفاع وبقوة تشبه الانفجار، لذلك سميت الهمزة حرفا انفجاريا. فالهمزة يغلق المخرج عندها تماما. الألف قلنا فيما سبق إنها لا يحدث لها إلا أدنى اعتراض، يعني الهواء يخرج يمر في تجويف الأنف، في تجويف الحلق والفم، دون أن يحصل له اعتراض ينتج عنه صوت مسموع، يعني تمر بحرية لا تتعرض إلا لأدنى اعتراض، وهو اعتراض لا يحصل عنه احتكاك مسموع، اعتراض يسير جدا.
فهذه هي الألف وتلك هي الهمزة. الهمزة المسهلة هي همزة بين الهمزة المحققة، هم يقولون الهمزة التي بين أي بين الهمزة المحققة وحرف المد المجانس لحركة هذه الهمزة، إذا كانت سواء كانت همزة مفتوحة أو همزة مضمومة أو همزة مكسورة. حرف المد المجانس للهمزة المفتوح هو الألف، وحرف المد المجانس للهمزة المكسورة هو الياء، وحرف المد المجانس للهمزة المضمومة هو الواو. فالهمزة المسهلة تنطق بين الهمزة المحققة وحرف المد المجانس لحركتها. حروف المد جميعها لا يحصل لها إلا أدنى اعتراض، ويبقى الوتران الصوتيان مفتوحان عند النطق بها. والهمزة المحققة ينغلق الوتران تماما عند النطق بها. ففي الهمزة المسهلة يكون الانغلاق وسطا، أي لا ينغلق تماما ولا ينفتح تماما. فبدل أن تقول أ أو تقول تقول هكذا هناك ضغط من الوترين، هناك يعني تقارب للوترين الصوتيين يؤدي إلى تضييق مجرى الهواء عند منطقة الوترين الصوتيين. يعني بدل أن نقول أو نقول نقول هكذا، يعني انغلاق وسط، يعني يتقارب الوتران الصوتيان، لا ينغلقان ولا ينفتحان، يكون النطق في يعني بين، لذلك سميت الهمزة بين، يعني هكذا نطقها. بدل أن نقول نقول بدل أن نقول نقول بدل أن نقول نقول هكذا. ثم الحرف الثالث قال سيبويه: الألف التي تمال إمالة شديدة. نحن نعرف أن الألف غير الياء، الألف هكذا والياء هكذا الألف التي تمال إمالة شديدة هي ألف تنطق بين الألف وبين الياء، يعني كأنك تخلط بين صوتي الألف والياء خلطا وسطا، يعني بنسبة متساوية، فتقرب صوت الألف من صوت الياء. سيأتي لاحقا عندما نتعرض لمخارج الحروف سنعرف كيفية توضع الفم عند نطق الألف وكيفية توضع الفم عند نطق الياء. فأنت لكي تنطق ألفا ممالة إمالة شديدة، ارفع وسط لسانك قليلا واخفض الفك قليلا، اخفض فكك السفلية قليلا. فبدل أن تقول تقول هكذا كأنك تقول حرف الA بالإنجليزية هو هكذا نقول عندما نقول تأمل، قل ثم قل ثم قل وتأمل وضع الفم في كل حرف من هذه الحروف. ستجد أن في الياء يرتفع وسط اللسان أكثر من الألف الممالة، والألف الممالة ينخفض في الألف غير الممالة ينخفض وسط اللسان أكثر. يعني وسط اللسان يكون له 3 درجات بحسب نوع الحرف. في الياء يكون أرفع، يعني أكثر صعودا إلى سقف الحنك، ثم يكون في الألف أنزل، ثم يكون يعني في الألف تقريبا هو يكون مرتاحا، يعني في وسط، يعني يكون اللسان مرتاحا في قاعدة الفم. وفي الألف الممالة إمالة شديدة يكون بين، يعني بين وضعه في الياء وبين وضعه في الألف. كذلك ينخفض الفك السفلي عند النطق بالألف الممالة انخفاضا وسطا بين الألف وبين الياء. فنقول هذه هي الألف الممالة إمالة شديدة. ثم قال سيبويه: الشين التي كالجيم. الشين التي كالجيم، نحن نعرف أن الشين هكذا
والجيم هكذا أج أج. فالشين التي كالجيم هي الجيم التي ينطقها أهل ليبيا وأهل سوريا وأهل الشام بصفة عامة، أهل الحضر، فيقولون أج أج أج. هذه هي الشين التي كالجيم أج. ثم قال سيبويه: والصاد التي تكون كالزاي. الصاد التي تكون كالزاي أي الصاد المشمة صوت الزاي، أي المخلوطة بصوت الزاي، هي عبارة عن صاد أشربت صفة الجهر التي في الزاي. عندما ننطق الصاد نقول أص أص، والزاي نقول أز. فالزاي مرققة ليست مفخمة، والصاد مفخمة مطبقة. فالصاد التي كالزاي عبارة عن أننا ننطق الصاد ونشربها صوت الجهر الذي في الزاي، لأن الصاد مهموسة. أص، ضع يدك على مكان الوترين الصوتيين لن تجد اهتزازا عندما تنطق الصاد، أو أغلق أذنيك براحتي يديك لن تجد صدى يملأ تجاويف رأسك. فعندما تنطق الصاد لن تجد صوت الجهر. فعندما تشرب الصاد الجهر تصبح شبيهة بالزاي، لذلك قالوا الصاد المشمة صوت الزاي. الصاد المشمة صوت الزاي هي صاد مجهورة، صاد مجهورة. فبدل أن تقول أص تقول أظ أظ أظ، هكذا. ثم قال سيبويه: وألف التفخيم يعنى بلغة أهل الحجاز في قولهم الصلاة والزكاة والحياة، هكذا. ألف التفخيم يعني الألف المفخمة، عندما نقول الله الله، هكذا. وعندما كما في رواية ورش نقول والذين هم على صلاتهم صلاتهم، هذه هي ألف التفخيم، هي ألف مفخمة. هذه هي الحروف المستحسنة التي ذكرها سيبويه، وزاد عليها ابن الجزري اللام المفخمة. اللام المفخمة هي لام لكنها مفخمة، نحن نقول اللام المفخمة نقول أو كما في لفظ الجلالة إذا سبق بضم أو فتح نقول من الله من الله، ونقول فقال لهم الله لا هذه هي الألف، هذه هي اللام المفخمة. بهذا يصبح عدد الحروف المستحسنة 7. أما الحروف غير المستحسنة التي ذكرها سيبويه فهي 7. أولا الكاف التي بين الجيم والكاف، الكاف التي بين الجيم والكاف، وهي التي نقول مثلا نحن نقول أج. عندما نقول عندنا مثلا كلمة البيض بالإنجليزية نقول إج، صحيح؟ إج. هذه أج، هذه هي الكاف التي بين الجيم والكاف، لأن مخرجها يقع في بين مخرج الجيم والكاف. أج هذه هي. ثم قال والجيم التي كالكاف والجيم التي كالشين. يقول الأستاذ عبد السلام هارون إن سيبويه عد هذين الجيمين جيما واحدة، لأنه ذكر أنها 7 وذكرهما معا، فهو قال إنه عدهما جيما واحدة. الجيم التي كالكاف والجيم التي كالشين هي التي نقول نحن هكذا أج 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 أج. هذه هي الجيم التي كالشين، يعني هي جيم مخلوطة بصوت الشين. ثم قال والضاد الضعيفة. الضاد الضعيفة هي الضاد التي طبعا هناك خلاف كبير في تفسير الضاد الضعيفة.
لكن سألت عنها بعض المتخصصين في الأصوات فقال لي هي الضاد التي ينطقها أهل مصر الآن، هم ينطقونها دالا مفخمة، دالا مفخمة، أض هكذا، أض أض، فهذه هي الضاد الضعيفة. ثم قال والصاد التي كالسين. الصاد التي كالسين يعني أنك تنطق صادا مرققة، أص هكذا، أص أص، هذه صاد كالسين. ثم قال والطاء التي كالتاء، هي الطاء التي كالتاء هي كالتي ينطقها أهل مصر وأهل الغرب الليبي عندنا. نقول مثلا بدل أن يقول طاء يقول طا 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 هكذا، طا، فهذه طاء شبيهة بالتاء لأنها طاء مهموسة، طاء مهموسة، طا هكذا. ثم قال والضاء التي كالتاء، عفوا والضاء التي كالثاء. الضاء التي كالثاء مثل ما نحن نلاحظ بعض القراء يقول بدل أن يقول فنصف ما فرضتم يقول فنصف ما فرضتم، أف هكذا، أف، يعني هي ثاء مفخمة، ثاء مفخمة، أو نقول هي ضاء مهموسة، هي ضاء مهموسة. ثم قال والباء التي كالفاء. الباء التي كالفاء هي التي ننطقها في الإنجليزية نقول الحرف P، P، هذه هي الباء التي كالفاء، با هكذا، با با، هي باء مهموسة، يعني الطاء التي كالتاء والضاء التي كالثاء والباء التي كالتاء كلها عبارة عن طاء، أو عفوا والصاد التي كالسين أيضا هي الحروف هذه، هي الصاد والضاء والطاء والضاء والباء، لكن بدون صفة الهمس، عفوا بدون صفة الجهر. هذه هي السبعة التي ذكرها سيبويه، وبإضافة هذه السبعة إلى السبعة التي قبلها يصير العدد 14. نعود إلى أول كلامنا عن الحروف الأصلية. الحروف الأصلية هي ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال إلى آخر هذه الحروف، إلى أن نقول ميم نون هاء واو لام ألف ياء، لام ألف ياء. بهذه هذه اللام ألف يصير العدد 29. ما الفرق بين حروف أبجد هوز حروف ألف باء تاء ثاء؟ الفرق بينهما هو الهمزة. نحن عندما نقول ألف باء تاء ثاء، ألف هذه ألف هي الهمزة، وسميت ألفا لأنها طبعا الألف هناك ألف لينة وهناك ألف يابسة. الألف اللينة هي التي هي ألف المد، هذه مثلا نقول سبيلا باء تاء ثاء، هذه الألف هي الألف اللينة. الألف التي تقابل الألف اللينة التي هي الهمزة، الهمزة تسمى الألف اليابسة، تسمى الألف اليابسة لطبيعة مخرجها، لأن كما قلنا ليس فيها من اللين ما في الألف فنوها اليابسة. فالألف اليابسة، الألف اليابسة عندما يقولون الألف باء تاء ثاء يعنون بها الألف اليابسة لا الألف اللينة. أين هي الألف اللينة؟ الألف اللينة هي التي في قولنا لام ألف. عندما نقول لام ألف نقصد بها الألف اللينة. لماذا قالوا لام ألف؟ لأن الألف اللينة لا يمكن البدء بها ولا يمكن نطقها في البداية ولا يمكن نطقها إلا إذا سبقت بحرف مفتوح. فلذلك قالوا لابد أن نضع قبلها حرفا مفتوحا، فبحثوا في الحروف فوجدوا أن أكثر حرف يرافق الألف، يعني أكثر حرف يرافقه الألف هو اللام. فقالوا لذلك عندما نريد أن نضع حرفا مفتوحا نضع اللام، لأنها يعني بمثابة رد الجميل من اللام للألف عندما رافقتها في التعريف، في أداة التعريف.
لأن في التعريف اللام الساكنة لا يمكن النطق بها، فأتي بالألف للتمكن بالنطق بها، فلكثرة ذلك أتوا باللام لتنطق قبل الألف، فتساعد الألف على النطق كما ساعدت الألف اللام على النطق. فهذه اللام ألف هي الألف اللينة، فألف هي الألف اليابسة وهي الهمزة، واللام ألف هي الألف اللينة. نحن عندما نقول أبجد هوز، أبجد نقصد بها بالعكس الألف اللينة لا الألف اليابسة. طيب أين الألف اليابسة؟ هذا هو الفرق، هذا هو الذي جعل الحروف المنطوقة تزيد على الحروف المكتوبة بحرف. هذا الحرف هو الهمزة. الهمزة لم تكن العرب تجعل لها رمزا، لم يكن لها رمز في الكلام، إنما كانوا يكتبون، يجعلون لها صورة الحرف المجانس لحركتها، فيقول بدل المؤمنون تجدها مكتوبة هكذا المؤمنون بواو. كلمة مثلا سأل تجدونها مكتوبة سين ألف لام. مثلا كلمة بئيس تكتب با يا سين. فكانوا يستعيرون لها، يجعلون لها صورة الحروف المادية التي هي الألف والواو والياء، وإذا كانت ساكنة أو مسبوقة متطرفة مسبوقة بسكون لم يضعوا لها صورة، كانوا يتركون فراغا مكانها. فبقي الأمر على هذا، لم يكن للهمزة صورة في الخط حتى جاء الخليل بن أحمد واخترع لها علامة وليس حرفا، علامة هي رأس العين، اخترع للهمزة رأس العين، فصارت الهمزة علامة، يعني فصارت علامة الهمزة هذه رأس العين علامة للهمزة. يعني مثلا صوت الفتحة اخترع له الخليل هذا الصوت المعروف، هذا الشكل المعروف الآن الرمز. صوت الكسرة اخترع له الرمز المعروف كان صوت الكسرة قبل ذلك ياء، ثم صار ياء مقلوبة، يعني وجهها إلى يعني بالعكس، كما يقول عندنا في أهل الغرب مجدوع التالي. ثم وأيضا كان الواو وضع لها ضمة صغيرة، فهذا رمز، يعني هذه علامة وليست حرفا. نحن عندما نعرف أن علم الرسم والضبط، الرسم يتعلق بجسم الكلمة، والضبط يتعلق بالعلامات أو الرموز التي يعبر بها عن يعني كل ما زاد عن جسم الكلمة هو يدخل في علم الضبط. فالهمزة تدخل في علم الضبط لا في علم الرسم، لذلك هي علامة وليست حرفا. فوضع الخليل للهمزة علامة، فأصبح للهمزة رمز لكن لم تصبح حرفا، فلذلك بقيت الحروف الأبجدية 28 حرفا، والحروف الهجائية التي هي الأصوات 29 حرفا. فلهذا قلنا إن الألف التي في البداية التي هي الفارق بين الحروف الأبجدية الحروف الأبجدية التي هي الرموز، والحروف الهجائية التي هي الأصوات. 29 لو أضفنا إليها السبعة التي في البداية التي تحدثنا عنها التي هي الحروف المستحسنة، الحروف الفرعية المستحسنة، يصير العدد 36. بإضافة السبعة الحروف الفرعية غير المستحسنة يصير العدد 43 حرفا. وهذه الحروف 43 كلها حروف منطوقة، يعني كلها أصوات. فلذلك منذ قليل قلنا إن عدد الأصوات، عدد الحروف المكتوبة أو الرموز عددها 28، وقلنا إن عدد الأصوات المنطوقة أكثر من ذلك. فتبين لك معنى قولنا هي أكثر من ذلك، فعلا هي أكثر من 28 بكثير. هذه الحروف
43 جيدها ورديئها لا يتبين إلا بالمشافهة، كما فعلنا الآن. لو قرأتها من الكتب لن تستطيع إدراكها. وهناك حروف حتى يعني لم يتصل نطقها اتصالا صوتيا حتى وقتنا، انقطع نطقها فلم يعلم كيف تنطق. لذلك اختلف العلماء في تفسيرها. لماذا؟ لأن حروف اللغة العربية ليست، يعني عموما حروف اللغة لم تظفر بما ظفرت به حروف القرآن من العناية بها ونقلها نقلا صوتيا متواترا من جيل إلى جيل إلى وقتنا هذا. فحروف القرآن ننطقها بالأسانيد إلى النبي صلى الله عليه وسلم، لكن حروف العربية مع الأسف هناك أصوات عربية انقطعت أسانيدها، فلم نعلم ماهية هذه الحروف. إنما بعض هذه الحروف مما هو موجود في قراءة القرآن عرفناه لأنه وصلنا بالسند المتصل، والحروف الأخرى بعضها عرفناه بالوصف فقط، يعني من خلال وصف العلماء له استطعنا تقريب مفهوم هذا الحرف، وإلا فهناك حروف مختلف فيها إلى الآن لأنها لم يتصل نطقها اتصالا صوتيا إلى وقتنا هذا. وإذا اعتبرنا تقسيم حروف العلة صفة عامة الألف والواو والياء، إذا اعتبرنا أنها تنقسم إلى جوامد وذوائب. ما معنى جوامد وذوائب؟ يعني حروف مد ولين وحروف لين وحروف متحركة. الآن الواو هناك واو متحركة ووي وو، وهناك واو ساكنة قبلها مفتوح، أو التي هي أو، مثلا نقول خوف، أو نقول كلمة أو، حرف أو هو واو ساكنة قبلها فتحة، فهذه تسمى واو لينية فقط. وهناك واو مسبوقة بضم، مثلا المؤمنون نو، هذه واو مسبوقة بضم. الواو المسبوقة بالضم هذه حرف ذائب. والواوات الأخرى التي هي الواو المتحركة والواو الساكنة المسبوقة بفتح التي هي الواو اللينية فقط، هذه الواو هاتان الواوان تسميان جامدتين، وسيأتي الكلام على هذا. لكن نحن نقول إذا اعتبرنا أن الواو تنقسم إلى واو جامدة وواو ذائبة، والياء تنقسم إلى ياء ذائبة وياء جامدة، والألف تنقسم إلى هم يعتبرون الهمزة ألف جامدة، ويعتبرون الألف المادية ألفا ذائبة. فإذا قسمنا هذه الحروف الثلاثة حروف العلة قسمناها إلى جوامد وذوائب، فبدل أن تصبح 3 ستصبح 6، فبذلك يكون عدد الحروف الأصلية 31 حرف. الحروف الأصلية تصبح 31 حرفا، 28 جامدة و3 ذائبة. إذا أضفنا إليها الثلاثة إذا أضفنا ما زاد إلى 43 يصبح 46 صوتا. لماذا؟ لأن حروف العلة بدل أن تكون 3 صارت 6. وإذا اعتبرنا أن الحركات الثلاث أصوات، الحركات التي هي الفتحة والضمة والكسرة، هذه الحركات إذا اعتبرناها أصواتا، وهي فعلا أصوات لأنها هي أصوات، الواو هي الضمة هي واو قصيرة، والكسرة هي ياء قصيرة، والفتحة هي ألف قصيرة، فهي أصوات لها مخارج، لكن الفرق في الطول عن أمات هذه الحروف. هي حروف، لكن الكتابة العربية لم تخصص لها رموزا مكتوبة كالحروف، بل جعلت رموزها علامات. الكتابة العربية لم تخصص رموزا للحركات مثل ما خصصت الحروف، بل جعلت رموزها علامات، فنقول الفتحة علامة ولم نقل هي حرف، لكن الفتحة صوت. نقول الكسرة علامة ولا نقول هي حرف، لكن الكسرة صوت. نقول الضمة علامة ولا نقول هي
حرف لكن الضمة صوت. فلو أضفنا هذه الثلاثة إلى 46 فتصير 49 صوتا. فأصوات اللغة العربية 49 صوتا. هذه مجموع أصوات اللغة العربية. هذا ما يتعلق بتصنيف الأصوات إلى أصول وفروع.